لوكا مودريتش، ولكنها لم تمر وانطلق ويليامز. كرة صعبة، راح ويليامز، راح ويليامز، راح ويليامز.